الدراري هانيين بخير. المهم الدراري يربح شي حاجة بحال هكا، يبغي يربح. المهم الدراري كاينين هنا الاحداث وداكشي. الا دخلتي لهذا وفتحتي وسجلتي بالمعلومات ديالك غادي يعطيوك نقطة وثلاثة د المكعبات. المهم الدراري اللي بغى نشرح ليه هادشي كامل يكتب رقم 1. ولا بغيتي عاوتاني الدراري تربح نقطة فابور، ما عليك غير تدخل الكود ديالي، ها هو راه غنحطو لكم في التعليقات وغتاخدوا نقطة. الدراري عندي لكم عاوتاني كود هاد الساروت الخضر، ما عليك دير map 10 بحال هكا. انا الدراري راه درت وسبينيت وما جاني والو، وجاتني 0.5. المهم الدراري كما قلت لكم راه غتاخدوا 0.5 وبالكود ديالي غتاخدوا نقطة. واسهل عرض الدراري هو هذا، غتجاوبي على الاسئلة. اما هذا الدراري غير تدخلوا غيعطيكم واحد الصندوق بدا تبركوا عليه. المهم الدراري الا بغيتو ندير لكم كيفاش دوزو هادشي هذا كامل وكتبوا لي رقم 1.